السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. اليوم جبت لكم وصفة البانكيك على طريقة الأمريكية. إن شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. بلا ما نطول عليكم ندخلوا في المقادير وطريقة التحضير. هنا عندي كمية من الحليب. بالنسبة للمقادير راح كامل تلقاوها في صندوق الوصف كما العادة. نزيد عليهم 2 مغارف كبار تاع عصير الليمون. تقدروا نتوما تعوضوهم بالخل، بصح من الأحسن نديروا عصير الليمون. علاش نديروا هذه الخطوة؟ باش الحليب تاعنا يتسيبارا ويعطونا هذيك شغل كتولات، ويعاوننا باش نتحصلوا على قوام بانكيك يكون خفيف وشباب. نخلوهم هكا شويه ومن بعد نلاحظوا بلي الحليب تاعنا كشغل بدا يتسيبارا. فرغوهم في بول كيما راكم تلاحظوا. من بعد نروحوا نزيدوا عليهم 2 صفار تاع البيض. انا سيباريت الابيض على الصفر. من بعد الابيض راح نطلعه وحده. هذه الخطوه اختياريه، نتوما تقدروا ديروها ديريكت. هنا زدت عليهم زبده دايبه حوالي مغرفه كبيره. خلطوهم تاني مليح. كما تعرفوا الوصفات تاع البانكيك كاين بزاف، وهذه واحده منهم اللي هي على طريقه الامريكيه. وهنا زدت عليهم الفارينه. من الاحسن انكم تغربلوها، تقدروا تخدموا بها ديريكت، بصح هنا من الاحسن تغربلوها. زدت عليهم مغرفه تاع خميره ومغرفه تاع بيكربونات الصودا. بيكربونات الصودا تانيك تعطينا قوام خفيف البانكيك تاعنا. نغربلوهم كامل مع بعض. من بعد نروح نزيد عليهم قرصه تاع الملح ونخلطوهم مليح بالفوي. حاولوا في الاولى تخلطوا غير هكا بشويه. بعد كي تشوفوا الفارينه بدات تدخل في الخليط تاعكم تقدروا تخلطوها مليح. من بعد ان شاء الله راح نشارك معكم وصفات اخرى تاع البانكيك، ووصفات تكون شويه سهله على هذيك ثاني سهله، بصح من فيها شويه خطوات زياده على اللي مداري نديرها. بعد ان شاء الله راح نشارك معكم اللي مداري انا نديرها سهله، ماشي ما فيها لا تسيبارو البيض، لا فيها لا دهن لا والو. خلطهم مليح كيما راكم تلاحظوا. هو في الحقيقه الخليط هذا لازم يكون شويه ثقيل على هكا، بس انا ما نبغيش ثقيل لهذيك الدرجه. هي يجي ثقيل بزاف، يعني لدرجه انكم ملي تحطوها في المقله تحسوا بالثقليه تاعها وما تجيش هكا ليكيد. نتوما الا بغيتوا هذاك القوام تقدروا تزيدوا لها شويه فرينه باش تتقل لكم اكثر. هنا طلعت الابيض تاع البيض اللي قلت لكم عليه، اللي هما جوج بيضات كنت سيباريتهم. كي نشوفوا الرغوه تاعنا بدات شويه تشكل، نروحوا نزيدوا عليهم السكر غير بشويه. في كل مره نخلطوا ونزيدوا السكر حتى نكملوا كميه تاع السكر تاعنا كامل. تحصلوا على خليط رغوي كما راكم تلاحظوا. في الاخير راح نزيد عليهم قرصه تاع الملح، ونزيد نضربهم مليح بالباتر باش تعطيني خليط رغوي يكون كثيف شويه. زدنا عليهم قرصه تاع الملح، بعد نزيد نخلطوهم مليح. بعد ما نكملوا هذا الخليط تاعنا راح نضربوا يعني نخلطوا الخليط هذا تاع الابيض تاع البيض مع الخليط الاول تاع البانكيك هذا اللي راكم تلاحظوا فيه دروك. نخلطوا غير كميه صغيره في البدايه، بعد نخلطوهم مليح. كي نشوفوا هذاك الخليط الاول مع الابيض تاع البيض خلطونا مليح، نروحوا نكملوا باقي الكميه. كما قلت لكم الخليط في الحقيقه يكون ثقيل بزاف على هكا، بصح انا ما نبغيش لهذيك الدرجه ثقيل. نتوما كما قلت لكم الا بغيتوه ثقيل اكثر تقدروا تزيدوا كميه تاع الفرينه. يعني كما راكم تشوفوا هنايا الخليط راه سائل، بصح هي في الطريقه هذه نورمالمون الخليط تاعنا من نجي نحطوه في المقله كشغل نتوما تبداو تسقموا فيه بالسيف بالكابجه لهذيك الدرجه يكون ثقيل. من بعد نحطوا الخليط تاعنا كما شفتوا. كي نشوفوا الفقاعات تاعنا من الفوق بداو يبانوا والاطراف تاعنا تاع الدويره تبدا تنشف، روحوا نقلبوها يعني تما تكون حمراء من التحت. والحبه الاولى كما تعرفوا قاعد تجينا مخصره، انا قلعتها من المقطع باش الفيديو تاعنا ما يكونش طويل، بصح ما تخافوش منها. يعني الحبه الاولى اللي جاتكم مخصره لانه المقله ما تكونش حاميه زياده على اللزوم، يعني ما تكونش راكم فاهمين شغل. الحبه الاولى توجور في اي حاجه تجيك خسره، وحبه الزوجه توجور، والثالثه تجينا مليحه. هذه دائما انا شخصيا تصرالي.
هذا هو القوام يعني اللون اللي نتحصلوا عليه. وهنا قدمتها على طريقة الأصلية تاعها اللي قدموها بها، نتوما تقدموها كيما تبغوا. يديروا هكا قطعة زبدة من الفوق ويقدموها تانيك مع العسل، وخليها هكا كامل هكا يتقاطروا معاه. انا درت معاهم ما كانش عندي عسل نورمال، درت عسل حر اللي كان عندي متواجد في الدار، ويقدموهم على هذه الطريقه. دوك نوري لكم كيفاه تجي من الداخل، تجي رقيقه. ما نبغيهاش هذيك اللي كتروا فيها الخماره بزاف، كان يدير فيها ساشي ولا اكثر. تجي شغل غير عجين من الداخل، وتجي متفخه بزاف، تبان لي ماشي طايبه مليح. انا نبغي ندير غير مغرفه صغيره تجيني هكا رقيقه وخفيفه. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه، ومن بعد ان شاء الله راح نشارك معكم وصفه على طريقتي كما قلت لكم. اذا عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بجام، اشتراك في القناه وتعليق مشجع. نتلاقى في فيديو جديد، والسلام عليكم.